غادي نخدمو عاد واحد البارتي جديدة ف اناليز 1. نشوفو ليكزامان اللي كيتحطو وكيفاش كاين الخدمة ديالهم. دابا كنشوفو ضيق الوقت، مبقاش الوقت باش نخدم بزاف ليكزامان. خلينا شي وحدين حطيتو في لي فيديو ندير النسخة ديالهم. دابا غادي نوريكم شي وحدين غير في فيديو هكا مع التصحيح ديالهم، وانتوما خدموهم. اللي لقى شي صعوبة ولا شي حاجة يتواصل معايا ومرحبا. هذا واحد ليكزامان كنشوفو ان كنخدمو جامعة جباية، تما كنشوفو جميع ليكزامان اللي دوزنا في لي فيستي جميعها موجودة في هاد الجامعة. يعني بحال هذا نمشيو ليكزرسيس 1. constitue de la fonction f r tend vers r définie par la fonction définie x inférieur à 1 cos x de px x supérieur à 1 عندنا x plus ln x sur x. هذا واحد التمرين تحط في ليكزام نيشان كوبي كولي كيتغير والو. étude de la continuité et dérivabilité كنحسبو continuité كنحسبو f de x moins f de 0 كنشوفو حسب دوك لانترفال ونديرو حساب ديريفابل نحسبو f prime de f prime de 0 على x moins 0 ومونطخي f étant de classe C1 sur R justifie. باش نعرفو كاع اي فونكسيون كلاس C1 ولا C2 كلكو سوا هاد الكلاس غادي نحسبو الديريفي. دابا C1 غادي نديرو فوق الديريفي كنشوفو على كيخرج الديريفي، العوض الاخرى نديرو لها الديريفي. دونك سي دونك f étant de classe C1. غادي نمشيو للتمرين الثاني. ما هو soit la fonction définie f de x égale à exponentielle 1 plus sinus x moins exponentielle sur tangente x. قال في السؤال الأول on pose g de x égale à exponentielle 1 plus sinus x moins u. Calculer le développement limité dans l'ordre 3 voisinage à x égale 0. développement limité كنديرو تيرم دوغوس هي اللي كنخدمو. و تيرم دوغوس غنديرو اكسبونسيون دي اكس. قبل ما نديرو بعدا اكسبونسيون اكس نديرو بعدا سينوس اكس اللي هي اكس بلس اكس موان اكس لا بيسوس 3 سور فاكتوريي بلس اكس لا بيسوس 5 سور 5 فاكتوريال هي غاديه. عاد كنديرو الاكسبونسيون ديال اكس وكنبوزيو اكس كيساوي 1 بلس سينوس اكس وحنا كنخدمو هكاك ونديرو التعويض كالكول لا ليميت حتى نديرو ديفلوبمون ليميتي ديال جي دو اكس. عاد كنشوفو لا ليميت ديالها وكنشوفو هادو هما التمارين اللي كاينين. لا ميم شوز باش هي كامل كيتعاود هادشي ديال ليكزامان من 2014 هما هادو. وهاد التصحيح ديال التمارين باش دابا نتوما قراو التمارين مزيان والتصحيح هو غادي نحطو في كومونتير. ديريفابل كنحسبو كيما قلت اف دو اكس موال اف دو 1 سور اكس موال 1. ديريفابل ديال هاديك الفونكسيون اللي هي الطريقه باش نحسبو كاع ديريفابل ديال شي فونكسيون لا كونتينيتي. غادي نمشيو سيستم دابليكاسيون ديالين دو كروسونس فيني. هادو تمي 3 سوليسيون 3 كيعطيك جمع يعني ميثود ماشي غير طريقه واحده، شي جوج ولا ثلاثه ولا اربعه كاع على حساب شنو قال لي. ديفلوبمون ليميتي هي هادي كما قلت لكم. كنحسبوا هذا اكسبونس ديال اكسبونس ديال ايغريك كنبوزيو هذاك كيساوي ايغريك ولا سينوس اكس كنديروه بوحدو. عاد كنعوضو السينوس في هاد البلاصه وكنزيدو نديرو زائد واحد وكنخدمو به نيشان عادي. هذا غادي نشوفو ليكزامان. يعني كاينين 5 ليكزامان، 1 2 3 4 5. غنشوفو ليكزامان والتصحيح ما حدث من بعد وغنحطو لكم في داك كومونت. لا ميم شوز كنشوفو ان في الجامعه ليكزامان كيتغير فيهم والو بحال
غير monotone ou بحال هذا. Soit la fonction f définie par 0 plus infini, f de x égale à 2x plus 1 sur x plus 1. La première question, étude la monotone de la fonction. باش نحسبوا انها monotone خاصك تبين له انه ديكرواسون او كرواسون، ما كيقولش هو ديكرواسون كرواسون مونوطون، يعني بين حتى وحده فيهم. هذا هو اللي كيقول. ومونطري كو لا فونكسيون f de n en plus 1 moins vn plus 1 inférieur à 1 sur 2 la valeur absolue de vn moins bien en moins vn. عاد كنمشيو عاوتاني كونتينيتي ديريفابيليتي وهادشي اللي كيتحط كامل، وكنخدمو واحد لا ريغل دو هوبيتال باش نحسبو لا ليميت. هذا كنا درنا في الدرس، حتى هي اساسيا كتحط حتى في ليكزامان، وهاد الصحيح ديالو كاين لتحت. نمشيو هادي تخوازيام ليكزامان لا ميم شوز، ما كيتغير فيه والو زعما غير داك montrer que soit A, B, U à partir de R, soit UN inférieur à Vn et B supérieur à 0, A supérieur à B. Pour toute n à partir de une étoile, on a définition En plus 1 ou Vn plus 1. Le on montrer que quel que soit n à partir de 1, un UN inférieur à Vn. Quand un moins 1, En moins Vn, on le calcul. Étude la monotone, la même chose question. Expression de Un moins Vn en fonction V1 moins V1 moins U1 déduire Un et Vn adjonction. ما غيرناه من في الكور داكشي علاش. نمشيو ليكزرسيس 3 la même chose. Exercice 3 ou le 4, on applique le théorème de rôle monotone de l'équation. يعني داخله في الاناليز 2. هاد البارتيه ما قريناهاش، يعني نخدمو حنا غير اللي قريناه وصافي. والكورجي ديال ليكزام راه كاين تحت كامل هذا. نمشيو للي باش ما نطولوش الفيديو بزاف. ليكزامان 2014 هذا هو يدوزنا حنا في 2014 لا ميم سوج ديال ليكزامان. دونك بيان سور لا فونكسيون اف ار vers R définie par f de x égale à sinus x sur x moins 1 si x est différent à 0, si tan x égale à 0 égale à 0. f de x égale à 0. Étude de la continuité et dérivabilité de f sur R, calculer f prime. داكشي كامل غير الاسئله كيتعاودوا واضحين وزوينين، وديما تلقاو هاد الاسئله توجور غتلقاوه في ليكزامان ديال الاناليز، هما اللي كيتعاودوا. continuité dérivabilité les classes développement limité, le théorème croissant défini, le théorème croissant infini, le théorème valeur intermédiaire، نحسبوا لي كلاس وبزاف. المهم هادو هما اللي باس ديال الاناليز 1، هما هادشي اللي قد دابا. هي واحد الكيستيون montrer que l'équation f de x égale à 0 admet غادي نخدمو على التيوريم دو لا فالور انترميديير. هاد التمرين ديال النيت كاين شي حاجه اخرى. كنمشيو ليكزيرسيس 3. Exercice 3. La première question, on utilise le théorème de accroissant défini. Montrer que accroissant défini, داكشي اللي كنديرو. Déduire la limite, opposer, montrer le suite monotone, convergente. باش نبينو انه convergent كنحسبوا لا ليميت. الا كان لا ليميت تنفير بلس انفيني ديفيرجونت، كان لا ليميت تنفير واحد لامبر كونستانت نقولوا انها كونفيرج. هذا ما كان هذا الكورجي دو ليكزامان اللي دير اكزامان la même chose. Analyse 1. Montrer que UN, la suite. Considère la suite UN définie par En plus 1 égale la racine de En plus 1 ou U0 égale à 0 égale à 0. هذا U0 هذه فونكسيون ديال الباك هذه. Montrer que UN est monotone entre En plus 1 moins UN
نديرو كالكول نشوف واش ديكروسون اكروسونت ولا قرايه ديكروسون اكروسونت نقولو مونوتون ونديرو كي اون اي كونفيرجونت ديترميني سر ليميت ونحسبوها ان كونفيرجونت وداك الكونفيرجونت داك العدد اللي هو الليميت ديالها حيت الكونفيرجونت هو الكالكول ليميت ديال السويت. Exercice 2, soit f en fonction définie par f de x, عندك définition x أصغر من صفر و x supérieur à 0. Étude la continuité de f sur r واش متصلة par r عندنا x supérieur à 0 et x inférieur à 0. دابا المشكل في الزيرو غادي نحسبو continuité في الزيرو إلا لقيناها في continuité في 0 يعني continuité sur r. Étude la dérivable de f غادي نحسبو montrer f ندو كلاس سي 1 غندو ديريفي première dérivée ونبينوها ان ندو كلاس سي 1. كنشوفو كاع كلشي كيتعاود الطلبة و l'exercice. utiliser le théorème de croissance définie هي اللي غنخدمو نبينو انها نحسبو كالكولي لا ليميت نحسبو مونوطون كونفيرجونت ونشوفو واش هي كرواسونت او ديكرواسونت. Voilà le corrigé de l'examen.